أنشدوا أمامكم نشيدة تامة عن القدس وإسرائيل. وكتب هذا الشعر بشير السلفي بولبويل، بحره وافر. بحور الشعر وافرها جميل مفعلة مفعلة فعول. فإسرائيل من أخذ البلاد وأولدها البغاء بل البناء. قد احتل سحاينة اليهود فلسطين الحبيب هم البلاء. قد اغتصبوا أراضي القدس جورا وطردوهم وليس لهم حياة. هم القوم البعث لكان فيهم عذاب الله، هل هو الجزاء؟ دماء الأبرياء بهم يراق بغير جريمة لهم الجزاء. أرى للقدس والأقصى يهين صهاينة لآمهم العتاء. أهالي القدس يمنع من صلاة بأيدي المجرمين هم الوباء. ستنجب أمهات القدس فيه صلاح الدين كان هو الرجائي. أرى للقدس والأقصى يصان بأيدي المخلصين هم الكفاء. أرى للقدس والأقصى يصان بأيدي المخلصين هم الكفاء.